بسم الله وعلى بركة الله. نكملوا الكور ديالنا فيما يخص الاتوميستيك على القناة ديالنا في يوتيوب اكزومارك. دونك هذه هي الحصة الثانية بالنسبة للشابتر 4 طابلو بيريوديك، وهي آخر حصة عندنا بالنسبة للاتوميستيك. من بعد إن شاء الله غادي نكملوا البارتي الثانية ديال الاناليز ديال لا فونكسيون دو ان فاريابل غير شرحنا فيها البارتي الاولى. مازال البارتي الجوجه ديال لي ديريفابيليتي اكسيتيرا غادي نشرحوها. من بعد ان شاء الله غادي نشوفوا شي موديل نشرحوا. حاولوا انك تكتبوا لنا لي موديل اللي عندكم مشكل فيه في لي كومونتير باش نحاولوا اننا نشرحوه باسرع وقت. الوغ دابا ان شاء الله غادي نشوفوا اخر حصه عندنا في الاتوميستيك. غادي نشوفوا 4 الاشياء. غادي نشوفوا المقارنه بين واحد لي زاتوم، نقارنوا بيناتهم فاش في لو غايون اتوميك، شكون اللي عنده غايون اتوميك كبير شكون اللي عنده صغير اكسيتيرا، لو انرجي ايونيزاسيون و بوتونسييل دو ايونيزاسيون، وغادي نعرفوا كل وحده. وثاني حاجه افينيتي الكترونيك، وغادي نشوفوا الالكترو نيجاتيفيتي. صافي الكترو نيجاتيفيتي. الوغ ركز معايا مزيان. غادي نبداو باول حاجه بلو غايون اتوميك. لو غايون اتوميك وهو الغايون الشعاع. مزيان. الوغ ركز معايا مزيان. لو غايون اتوميك غنبداو باول وحدين وهما اللي عندهم البيريود متشابهين كونستانت. كيكون البيريود كونستانت يعني نفس لا لين، حيت كنقولوا البيريود يعني نفس لا لين. يعني هاد لا لين الاول كيكون عنده البيريود ان ايكال 1، هاد لا لين الثاني هادو كاملين العناصر كيكونوا في ان ايكال 2. ان وهو النومبر دو كوش الاولى كوش الجوجه نيفو انرجيتيك راكم عارفينها. هادي عاوتاني الثالثه هما اللي كيكونوا ان ايكال 3، عاوتاني ان ايكال 4 اكسيتيرا 5 اكسيتيرا. الو مزيان. 7 في الاخر. مزيان. يعني كل واحد كاين في الكوش ديالو. مزيان. الوغ الا كان ان كونستانت يعني غادي نقارنوا حنايا هكا، غادي نقارنوا هكا يعني ان ان مالها كونستانت، يعني العناصر اللي كاينين في هاد السطا كامل. مزيان. بغينا نقارنوهم، بغينا نشوفوا لو غايون اتوميك ديالهم. سي بيان. غنبداو في الاول غنقولوا دون ان بيريود. مزيان. دون اون بيريود اشنو عندنا؟ دون اون بيريود عندنا اول حاجه شكون هي بيريود؟ البيريود هو ان، يعني ان ان كتكون كونستانت سي تري بيان، يعني ان ان ثابته. هنايا شنو عندنا؟ كل ما زد كبرات، زد وهو النومبر دو بروتون يعني عدد الالكترونات زاد، فان لو غايون اتوميك اشنو كيوقع له؟ كينقص. لو غايون اتوميك كينقص. علاش؟ اجي نشرحوها نقدروا نشرحوها بجوج غولاسيون. صافي مزيان. لا غولاسيون الاولى كنعرفوا ان لو غايون اتوميك اشنو كيساوي لنا؟ كيساوي لنا 0.53 في ان او كاري مقسومه على اش؟ على زد افكتيف. ياك شرحنا هذه. مزيان. يعني زد افكتيف راه عندها واحد العلاقه مع الزد، لان الزد افكتيف ما هي الا زد ناقص لا سوم ديال اوميغا. دونك هادشي راه شرحناه. صافي مزيان. هاد الزد افكتيف كل ما تزاد كل ما زاد. مزيان. يعني عندها واحد الغولاسيون مع الزد. الوغ يعني ان كل ما الزد زاد راه كاينه لتحت، يعني اغ مالها تنقص. دونك هي غاية اتوميك. دونك نقدروا نفهموها بهاد لا غولاسيون. نقدروا نفهموها بحاجه اخرى. ركز معايا. عندك ان النواه هي هادي، هادو هما لي زيليكترونات. مزيان. الوغ كاين عندنا هنا جوج، هنا ثلاثه. حنا نشرحوها ببساطه، نحاولوا اننا نديرو كلشي وحده. مزيان. الوغ الا كان عندنا هنا الكترون، الا كان عندنا هنايا بروتون واحد كيكون عندنا الكترون واحد. مزيان. الا زاد الكترون اخر يعني تزاد الزد، كتزاد الزد، يعني هاد البروتونات كيتزادوا، يعني الكترون تزاد اشنو غادي يوقع؟ البروتون غيتزاد، ياك هتزاد يعني النوايو كتزاد القيمه ديالها. دونك هنا لو غايون مالو اشنو غادي يوقع له؟ غادي ينقص. علاش غادي ينقص؟ لان كل ما زدنا عدد ديال البروتونات كل ما لا فورس دو اتراكسيون تزاد. لا فورس دو اتراكسيون تزاد يعني جبدات الالكترون جيزه. نفترضوا ان كاينين ثلاثه، دونك لا فورس دو تراكسيون غتزاد. علاش؟ لان الزد كتزاد، لان الزد القيمه ديالها كتزاد، وهذا كيقرب. دونك هادو كيقرب، يعني ان لو غايون ديالنا غايون ار ا
كيقرب لينا، ونقدروا هادشي نمثلوه بلا غولاسيون ديال لا فورس دو اتراكسيون. كنعرفوا ان لا فورس دو اتراكسيون شنو كيساوي لنا الشحنه نتاع النوايو ياك فوا كي الشحنه ديال الالكترون مقسومه على ار او كاري، يعني لو غايون او كاري. مزيان، كل ما لا فورس تزاد، كل ما صبر بعدا، كل ما الزيت زاد، عدد لي بروتونات زاد، كل ما لا فورس دو اتراكسيون كتزاد، كل ما لا فورس دو اتراكسيون تزاد. مزيان، كل ما لا فورس دو اتراكسيون تزاد، لو غايون اتوميك غادي ينقص لنا اوتوماتيكمون. سي تري بيان. الوغ نتمنى انكم فهمتوا هذه شي سامبلومون بسيطه بزاف. يعني اش؟ يعني غادي نجي انا نمثلها هنايا، يعني فوقاش زد، فوقاش لو غايون اتوميك القيمه ديالو كيتزاد الا مشينا في هذا الاتجاه. مزيان، يعني مشينا من هنا لهنايا، لا العكس عفوا، الا مشينا من هنا لهنايا لو غايون اتوميك كيتزاد. سي تري بيان. علاش؟ لان الا زد نقص اشنو غادي يوقع لو غايون اتوميك؟ غادي يكون العكس ديالو، يعني غادي يتزاد. يعني فوقاش كيتزاد لو غايون اتوميك الا كان زد كيتنقص، وفوقاش زيد ينقص الا مشينا من هاد الشيء. راه حيت كنمشيو هكا، راه الزيت كيزيد. مزيان، الا مشينا لتحت هكا راه الزيت كيزيد. يعني الا مشينا هكا ومشينا لتحت هكا راه الزيت، القيمه تزيد، عدد لي زيكترونات كيزيدوا. وهادشي راه غادي تشوفوا، راكم شفتوه في الطابلو بيريوديك. يعني الا مشينا حنا العكس ديال هكا، يعني الزيد مالها تنقص، وإلا نقص الزيد لو غايون اتوميك كيتزاد. سي تري بيان. الوغ هادشي خاصك تكون ضابطو. نكملو. الوغ نحيو. الوغ الا كان نفترضوا دابا شنو شفنا؟ شفنا بالنسبه لالين، الا كان لين واحد، يعني العناصر كانوا في سطر واحد، في لالين واحد. الوغ الا كانوا في لا كولون، يعني في نفس لو جروب، حيت كنقولوا لا كولون يعني نفس لو جروب، اما كولون 1 اما جروب اي 1، اما كولون 2 اما لو جروب جوج ا، اما كولون 3 اما جروب 3 بي اكسيتيرا، اما كولون 13 اما كنسميوه لو جروب 3 ا. مزيان، يلا اجي نكتبو هنا دون ان جروب ولا دون ان هذاك دون، نكتبو هنايا، ولا دون ان كولون، دون ان جروب مزيان. حيت كنقولو دون ان جروب يعني ان اشنو كيكون عندنا سا دون ان جروب برسا. حيت كيكون عندنا دون ان جروب يعني الا مشينا الى ان تزاد، اشنو كيوقع؟ لو غايون اتوميك كيتزاد. سي بيان، الا ان تزاد لو غايون اتوميك كيتزاد. هادي باينه، هادي ساهله. ها انت ها لاطوم ياك، ها هي. دونك الا كان بحال الهيدروجين عندها واحد لو غايون اتوميك هو هذا ار واحد، نسميو ار واحد. حنا زدنا عدد الالكترونات، نقولوا زدنا عفوا ماشي عدد الالكترونات، زدنا حنا في النيفو ان 1. تصور حنايا تزاد ان ولا في ان 2، اشنو غادي يكون؟ غادي يكون النيفو هذا. دونك الكترون هذا يكون هنايا، يعني ان 2. ها هي لو غايون ار 2. شكون اللي كبير؟ ار 1 ولا ار 2؟ ار 2. يعني كل ما كبرات ان كل ما لو غايون كيكبر، سي سامبلومون. الوغ الا جينا النيفو 3 ان 3 غادي يكون الكترون هنايا، يعني ان ار 3 كبيره بزاف. يعني كل ما زدنا في النيفو في لا كوش، في لو نومبر دو كوش، اشنو غادي يوقع له؟ غادي يتزاد لنا لو غايون اتوميك. مزيان، يعني اش؟ يلا نمشيو هكا ونكملو. يعني الى فوقاش كيتزادو ان، يا انت الا مشينا هكا لتحت، غادي تزاد ان، غادي تزاد. يعني الا تزاد لنا ان كيتزاد لنا لو غايون اتوميك. يعني الا مشينا لتحت هكا، دونك هنايا اشنو غادي يوقع لنا؟ لو غايون اتوميك غادي يتزاد. مزيان. وإلا مشينا دياغونال بحال هكا من هنا لهنا، يعني من هنا لهنا هكا، فإن لو غايون اتوميك مالو غادي يتزاد. مزيان. يعني إلا كان عندي واحد العنصر هنايا اكس وعنصر هنا وبغيت نقارنو، شكون اللي عنده غايون اتوميك كبيره؟ هو اللي كاين لتحت، يعني اللي نازل لتحت. يعني هذا عنده غايون اتوميك كبيره على هذا. الوغ الا جيت نقارن انا هذا مع واحد العنصر اكس هنايا، شكون اللي عنده غايون اتوميك كبيره؟ هذا ولا هذا؟ تجي تقول لي هذا. علاش؟ لان حنا ماشيين هكا،
سي تري بيان. الوغ الا كنا في نفس الاتجاه، يعني هذا مع هذا، شكون عنده لو غايون اتوميك هذا ولا هذا، تقول لي هذا، حيت حنا ماشيين هكا كل ما غايون اتوميك كبير كنمشيو هكا. وبالنسبه مزيان، وبالنسبه لهاد الثلاثه العكس ديال هذا، صافي. يعني يعني سهل الحفاظه، يعني كتحفظ لو غايون اتوميك الاتجاه ديالو. وبالنسبه لهاد الثلاثه بثلاثهم فانهم فوقاش كيكونوا يعني انرجي. دابا نشرحوهم الانرجي ايونيزاسيون كاملين، والالكترو نيجاتيفيتي كنرمزو لها باكس. دونك هادو كاملين بثلاثه فوقاش كيديروا العكس ديال هادو، دونك كيكونوا في هاد الاتجاه العكس. واش اللي نشوفو يعني كيكونوا هكا كطالع وهكا وهكا، صافي. سي بيان. واش نشوفو دابا بثلاثه كيكون عندهم، لان عندهم واحد لا غولاسيون بيناتهم. دابا نشوفوها، لان كاين ثلاثه، كاين واحد الغولاسيون بيناتهم بثلاثه، وغادي نشوفوها من بعد. نمحيو هادشي ونكملوا الشرح. دونك دابا شفنا لو غايون اتوميك، يعني شي حاجه بسيطه بزاف. دابا نشوفوا لو انرجي ايونيزاسيون، حيت يقولك انرجي ايونيزاسيون كنرمزوا له ب او اي، كيتسمى انرجي ايونيزاسيون، او كيتسمى البوتونسييل دو ايونيزاسيون كنرمزوا له بي اي. بي اي لا ميم شوز، راه انرجي ايونيزاسيون راه هي البوتونسييل دو ايونيزاسيون على حساب الكور ديالك. سي بيان. اجي شوفوا التعريف ديالها. شكون هو الانرجي دو ايونيزاسيون؟ شفناها في الكور. الانرجي دو ايونيزاسيون هي الانرجي اللازمه باش اننا نفقدوا الكترون. سي بيان. يعني كتكون عندنا واحد نوايو، كيكون عندنا دو الكترون هنا اكزومبل، وعندنا هنا واحد نقولوا حنايا بحال نقولوا الاكسجين. الاكسجين عنده 8، 1 2 3 4 5 6 7، وهذا 8 دي زيليكترونات. الوغ في لاكوش دو فالونس ديال الاكسجين غنلقاو 6 دي زيليكترونات اللي كاينين في لاكوش دو فالونس. يعني ان لاكوش دو فالونس هي اللي فيها الالكترونات اللي يمكن انه يتفقدوا بالنسبه للاكسجين. مزيان، يعني 6 يقدروا يتفقدوا. مزيان، هاد 6 هادو نقدروا اننا نفقدوهم، ولكن اشنو خاصنا باش نفقدوهم؟ خاصنا نعطيهم انرجي. الا عطيناهم هاد الاولى عطيناها انرجي، ركز معايا، كتسمى انرجي دو ايونيزاسيون. نسميوها انرجي دو ايونيزاسيون او 1. هذه هي الانرجي اللازمه باش ان الالكترون ديالنا يتفقد يمشي للانفيني. سي تري بيان. الوغ نقدروا باش نبسطوها نكتبوها بحال ريلاسيون. عندنا واحد العنصر اكس غاز سي سامبلومون، الا عطينا واحد الانرجي دو ايونيزاسيون اشنو كيوقع له؟ كيتحول لايون، يعني كيولي عندنا كيتحول لنا ايون، يعني فقد، يعني غادي يولي بلوس. مزيان، كيتحول لينا لاليون. واخا تحول لينا الاليون اشنو كيعطينا؟ كيعطينا ان الكترون، لان فقدنا ان الكترون بلوس ان الكترون، يعني راه فقد الكترون. نقدروا نبدلوها بهاد لا ريلاسيون هادي. سي تري بيان. هذه هي لو ايونيزاسيون. مزيان، يلا ركز معايا مزيان. الوغ راه يقدر الضاره ان تفقد 2 3 4 على حساب لاكوش دو فالونس ديالها. يعني نقولوا فقدات هذا هو الاول، يعني مشى الالكترون الاول مشى، عاوتاني عطينا انرجي اخرى غنسميوها اي 2. مزيان، هاد الانرجي الاخرى راه ماشي كتكون نفسها هي الانرجي الاولى، لا، راه خاصها تكون اكبر من الانرجي الاولى اللي فقدتنا الالكترون الاول، عاد باش تقدر انها تفقدنا الالكترون الثاني. ها هو لا ميم شوز، الالكترون الثالث ها هو خاص واحد الانرجي او 3. هاد الانرجي او 3 هي اللي تقدر تفقد هاد الالكترون الثالث، كتكون كبيره على او 2 او 1، يعني كيكون او 1 صغير من او 2 صغير من او 3. دونك هادشي راه خاصك تضبطو. مزيان، كيتعطى في لي كيستيون دو كور اكسيتيرا. مزيان، الوغ ركز معايا. الوغ نمحيو ونكملو. الوغ نفس الحاجه لينيرجي دو ايونيزاسيون. دونك الا مشينا هكا كتزاد هكا وهكا، هذه انرجي دو ايونيزاسيون او بوتونسييل دو ايونيزاسيون. سي تري بيان. يعني اش حنا نبسطوها، ناخدو حنا بالنسبه للان اشنو كيوقع هنايا. هنايا مشات هكا، يعني ان مالها كتنقص، ياك؟ كل ما نقصت لنا ام كل ما الانرجي دو ايونيزاسيون مالها كبرات. صافي. مزيان، يعني اش؟ يعني ان شوف معايا مزيان، تصور معايا هاهي لاطوم عند هذا، يعني باش ان لاكوش الاولى، دونك هذه هي ان ايكال 1. صافي، نديرو حنا بحال الهيدروجين.
الوغ هاد الهيدرولوجي باش تعطيه واحد هاد الالكترون كيكون عنده واحد الطاقه صغيره، لانه كاين في النيفو 1، ولكن الا كان في النيفو 2 كتكون عنده واحد الطاقه كبيره. يعني طاقه صغيره باش انني نفقدوها خاص واحد الطاقه كبيره بزاف، يعني واحد الطاقه سميوها او كبيره بزاف باش يفقدوا. بالنسبه للذره اخرى الا كان عندها اكزومبل 3 ديال الالكترونات، يعني هاد الالكترون هادي اللي كاين في لاكوش ان ايكال، هادي راه ذره بوحدها، هادي راه ذره اخرى ان ايكال 2، يعني اللي غادي يكون هنا غادي يكون عنده واحد الطاقه كبيره على هذا، دونك خاصو واحد الطاقه اللي صغيره على هذه باش انه يتفقد. يعني خاصو واحد الانرجي صغيره لانه كاين في ليكوش 2. يعني الا كان في واحد لاكوش 8 ان ايكال 8 ان ايكال، يعني عنده طاقه كبيره هذا الالكترون، يعني خاصو شويه الانرجي وغادي يتفقد لنا، لانه كاين في اخر كوش تقريبا، دونك يقدر انه يتفقد. يعني نعطيوه غير طاقه صغيره يتفقد. يعني كل ما كبرات ما ان، كل ما الانرجي اللي غادي نعطيوها خاصها تكون صغيره باش انها تفقد. ولكن كل ما صغرت، هانت كل ما صغرت الا مشينا هكا، كل ما صغرت ان كل ما خاصنا انرجي كبيره باش اننا نفقدوا الالكترون. دونك داكشي شفنا هنا، كل ما صغرت كل ما انرجي كبيره صغرت. سي تري بيان. دونك هادي خاصك تضبطها مزيان، راه كيكون نفس هذاك نفس الاتجاه، حيت عندهم واحد لا ريلاسيون بثلاثاهم. دابا نشوفوها من بعد. الو نكملوا. الوغ دابا نشوفوا بالنسبه شفنا الجوجه، نشوفوا دابا انفينيتي الكترونيك. انفينيتي الكترونيك اما كنرمزوا لها ب او او كنرمزوا لها ب ا. انفينيتي الكترونيك نفس الحاجه بالنسبه لانرجي ايونيك. انرجي ايونيك كنفقدوا الكترون، انفينيتي الكترونيك كنكتسبوا الكترون، يعني نفس الحاجه غادي تكون. دونك نفس الحاجه غادي تكون هي انفينيتي الكترونيك، تكون كتزاد كل ما مشينا هكا دياغونال هكا، وكل ما مشينا هكا كل ما مشينا هكا. يعني ان الا كان عندنا واحد العنصر اكس هنا واكس هنا، بغينا نقارنوا بيناتهم، كاع شكون عنده الانفينيتي الكترونيك كبيره غتكون له هذه اللي الفوق، لان حنا ماشيين هكا. دونك كل ما تزاد هكا كل ما كبير. نقارنوا بهذا وهذا مع هذا، شكون اللي عنده كبيره تقول لي هذا، لان عنده انفينيتي الكترونيك كبيره، يعني ماشيين هكا. سي تري بيان. شكون هي انفينيتيك؟ هي يعني انفينيتي الكترونيك، يعني انه اكتسب لنا الكترون. نقدروا اننا نمثلوها بواحد لا ريلاسيون، هي اكس دو غاز. هذا واحد الاليمون من هاد الاليمون هادو. اشنو كنزيدو الكترون او موان. هذا حيت كيكتسب لنا الكترون، هو راه حيت كيكتسب الكترون اش كيدير هذيك كينتج لنا واحد الطاقه، كيعطينا واحد الطاقه. حيت كيكتسب لنا الكترون راه كيعطينا واحد الطاقه. هاد الطاقه هذه هي كتسمى انرجي دو اي عفوا كتسمى افينيتي الكترونيك، او كنرمزوا لها ا. مزيان، نقدروا نرمزوا لها ا. يعني غادي يولي لنا هذه يولي لنا موان، لانه فقد الكترون، راه فقد الكترون، او دي اكتسب الكترون، راه اكتسب لنا الكترون. يعني موان حيت كيفقد الكترون يعني تحولنا لكاتيون، يعني بلوس اش بلوس واحد الانرجي غادي يعطيها لنا. شكون هاد الانرجي؟ اللي هي ا او. هذه هي كنسميو هاد الانرجي ا او. فوقاش كتكون كبيره كل ما كانت العكس ديال الانرجي دو، ماشي العكس ديال، بحال الانرجي دو ايونيزاسيون. دابا انا باش نفقد واحد الالكترون كاين في واحد لاكوش قريبه للنويو، خاصني واحد الانرجي كبيره. كل ما بعدات لاكوش، يعني ان ايكال 6 7، خاصني واحد الانرجي صغيره. ولكن باش ان الالكترون نكتسبو انا، باش نكتسبو وندخلو في واحد الانرجي هذاك، في واحد ان ايكال 1 ولا ان ايكال 2 يعني صغيره، خاصنا واحد الانرجي كبيره بزاف. مزيان صافي. باش ندخلو للداخل خاصني واحد الانرجي كبيره بزاف. دونك انت خاصك تحفظ غير هاد صافي، لانه هو كيقولك رتب ليا. مزيان. دونك غنمحيو هادشي وغادي نشوفو اخر حاجه، وهي الالكترو نيجاتيفيتي. شحال من واحد ما فهمش الالكترو نيجاتيفيتي. الالكترو نيجاتيفيتي شي حاجه بسيطه بزاف. حنا كنعرفو ان اش بالنسبه للالكترو نيجاتيفيتي، حنا كنعرفو ان جميع هاد لي زيليكترون هادو اللي كاينين هنايا مالهم كيحاولوا انهم يديروا واحد ليزون شيميك يرتبطوا بيناتهم باش يولي عندهم نفس الارقام، نفس لاكوش دو فالونس اللي عند غاز غار. يعني عدد لي زيليكترونات اللي عند غاز غار باش يوليو بحالهم، باش يوليو مستقرين. هذا هو الهدف ديالهم من الحياه. مزيان.
الوغ شنو كيوقع؟ كيجي واحد لاطوم مع واحد كدير واحد ليزون شيميك بجوج مزيان. الوغ هنايا الا كانوا نفس العنصر يعني بحال الهيدروجين مع الهيدروجين، الهيدروجين مع الهيدروجين هنايا، فان هذا الكترون هذا عنده الكترون وهذا الكترون كيجيو الوسط. علاش؟ لان عندهم الالكترونيغاتيفيتي متعادله. هاد الالكترونيغاتيفيتي ديال هذا نقدروا نبدلوها بهكا، كتعادلنا الالكترونيغاتيفيتي اللي عند هاد الهيدروجين. داكشي علاش كنمثلوهم من الوسط، يعني حتى واحد ما كيجبد جهته هاد جوج الكترونات مزيان. اما الا كان عنصر اكس مع ايكغيك، اكس مع ايكغيك، ولكن هاد ايكغيك هذا عنده الكترونيغاتيفيتي كبيره، يعني عنده واحد الالكترونيغاتيفيتي نقدروا نبدلوها كبيره بحال هكا مزيان، وهاد الاخر عنده الكترونيغاتيفيتي صغيره مزيان. شنو كيوقع هنايا؟ دونك هادو عنصر اكس و ايكغيك مختلفين. اشنو كيوقع هنايا؟ هذا اللي عنده الكترونيغاتيفيتي كبيره واخا انه كيديروا ليزون بيناتهم، ولكن كيجبد لجهته هاد دو الكترون، داروا ليزون شيميك بيناتهم، ولكن هذا جبد جهته هاد جوج الكترونات، هو كتسمى الالكترونيغاتيفيتي. دونك خاص تكون ضابطينها، اما كنرمزوا لها ب ان اما كنرمزوا لها باكس هكا الكترونيغاتيفيتي. سي تري بيان. الوغ الالكترونيغاتيفيتي عندها واحد العلاقه ما بين اش؟ ما بين انرجي ايونيزاسيون و انفينيتي الكترونيك، حيث ان الالكترونيغاتيفيتي نقدروا نبدلوها هكا. شنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا انرجي ايونيزاسيون بلس انفينيتي الكترونيك مقسومه على اش؟ على جوج. هذه هي الالكترونيغاتيفيتي. يعني اش؟ يعني هادو عندهم غولاسيون بثلاثاهم. الا تزادت راه عاد زاد و اكس عاد زاد، يعني الالكترونيغاتيفيتي عاد زاد. الا تزاد الالكترونيغاتيفيتي عاد تزاد لنا الانرجي ايونيزاسيون، يعني هادو مرتبطين بيناتهم. يعني ان كل ما تزادت لنا الالكترونيغاتيفيتي يعني انرجي ايونيزاسيون تزاد، يعني الانفينيتي دو الكترونيك تزاد لا ميم شوز. داكشي علاش كنمثلوهم ديما ها انت الالكترونيغاتيفيتي فوقاش كطلع نفس الحاجه اللي شفنا في هاد الجوج، لان عندهم ريلاسيون بجوج، يعني انها كتكون هكا وهكا وهكا. دونك انرجي ايونيزاسيون يا سي تري بيان. يعني الا جينا نشوفو نقارنو هذا مع هذا العنصر يكون هنا اكس وهنا عنصر اكس، عندك شكون اللي عنده انرجي، شكون اللي عنده الكترونيغاتيفيتي كبيره. سي سامبلومون سهله تمشي ليه هكا تقول ليه هذا عنده الكترونيغاتيفيتي كبيره على هذا. الا جيت نقارن هذا مع هذا غادي نقولك شكون عنده الكترونيغاتيفيتي كبيره تقول ليه هذا هو اللي عنده الكترونيغاتيفيتي كبيره. الا جينا نقارنوا هذا نمشيو دياغونال هكا، شكون اللي عنده الكترونيغاتيفيتي كبيره تقول ليه هذا عنده الكترونيغاتيفيتي كبيره على هذا. شي سامبلومون درس بسيط بزاف. الوغ نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم، ونتلاقاو ان شاء الله في حصه جديده ان شاء الله بالنسبه لكور جديد ان شاء الله بالقناه ديالنا ديال اكزو ماروك على اليوتيوب.